السلام عليكم الاخوان، تحية مهنيه، طريق السلامة للجميع. واحد الملاحظة بسيطه، دابا انا غادي في l'autoroute عادي، غادي السرعة ديالي قانونيه، دوبلاتني هاد ال Golf matricule برا وفرانا، طيحت ال signal ديال اليسار على اساس ندوبلو، يقدر يكون عنده شي مشكل اللي خلاه انه يفراني، قلت ماشي مشكل دوبلتو، جا عاوتاني قدامي كيفراني. هاد المشاكل كيعانوا منها السائقين بزاف صراحة الله، خصوصا في l'autoroute. ولكن والله الا حاجة كضر في الخاطر ان تلقى التصرفات الصبيانيه، الله يجيب السلامه. تقدر الا ما لقاش هذاك السائق ولا هذاك الشيفور اللي ساق هذاك الكاميو ما لقاتوش ثقيل واحد شوية في السوقان وبعقلو، يقدر يتسبب في شي كارثه، حيت غادي تجي هكا غيجي قدامك، غتجي هكا يجي قدامك، غادي تجي تدوز فوق منه، غادي تولي شي كارثة اللي لا تحمد عقباها. ولكن حسبنا الله ونعم الوكيل في هاد النماذج اللي كيخلوك انك تعود غادي tranquille في الطريق تيعصبك على شي حوايج اللي تافهين. انا صراحة الله ما تسوقتش ليه، نقصت الكاميو، رجعت لليسار باش ندوبل ما خلانيش، صافي شديت اليمين ديالي، بقيت ناقص السرعة وراه وخليته خرج يدو مع من الجاج كيدير ليا fuck you ولا شنو قال لي راسو هو دير. ولكن حسبنا الله ونعم الوكيل في هاد النماذج.